टेप तो ना लगा दे वो भी टेप उतार दे यार बोल जा टेप उतार दे भैया नहीं ये वाली पीछे हो जाए यार भैया आप भी पीछे हो जाए थोड़ा सा ये टेप इधर दे चलाना पड़े अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम नीचे रखेगा एक ख्याल लेने बस उसका इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनास सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम आमीन क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुन लहू कुफुवन अहद या अय्युहन नफ्सुल मुत्मइन्नह इरजिई इला रब्बिकी रादियतन मर्दिय्यह फadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Allahu akbar اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم صل سيدنا ونبينا وشاهدنا وغائبنا وسيدنا وكريمنا ونكرنا وانفعنا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تهلنا بعده اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده اللهم اغفر له وارحمه واخلفه في يقينه وارفع درجته في المهديين واذكر كتابه في اللهم انزل له في قبره واصفحه فيه اللهم انزل له في قبره واصفحه فيه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرمه له ووسع له واغسله بالماء والثلج والبرد واغسله بالماء والثلج والبرد واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا والذنوب كما نقيت الثوب الابيض من الدنس اللهم نقيه من الخطايا والذنوب كما نقيت الثوب الابيض من الدنس اللهم ابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه وادخله جنة الفردوس وادخله جنة الفردوس وادخله جنة الفردوس ومن عذاب القبر ومن عذاب النار ومن عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم اعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم انا عبدك ابليس اللهم عبدك ابليس خادم القران معلم القران انت خلقته وانت هديته للاسلام وانت تذكره واعلم بسره وعلانيته اللهم ان كان ذاكيا فزكيه وان كان خاطئا فتجاوز عنه
آمين. اللهم إن كان خاطئا فتجاوز عنه. آمين. اللهم هذا عبدك ابن عبدك ابن أمتك. وأنا أشهد أن لا إله إلا أنت. آمين. وأنا أشهد أن محمدا عبدك ورسولك. آمين. صلى على الدنيا وأهلها. آمين. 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 اللهم عبدك فقير إليك. آمين. أعوذ برحمتك وأنت يدعو على عبدك. آمين. وإن كان محسنا فبه إحسانه. آمين. وإن كان مسلما فتجاوز عن إسرافه. آمين. اللهم اهدنا شفاء فاغفر له. آمين. اللهم اهدنا شفاء فاغفر له. آمين. اللهم اهدنا شفاء فاغفر له. آمين. اللهم اغفر له وارحمه وارفع درجته في المهديين وألهكه بالنبيين والصديقين والأنبياء والصالحين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم وادخلهم مدخلا كريما رؤوفا رحيما. اللهم هذا عبدك في ذمتك وحبل جوارك. عبدك في ذمتك وحبل جوارك. وقه من فتنة القبر وعذاب القبر. اللهم قه من فتنة القبر وعذاب القبر. وقه من فتنة النار وعذاب النار. وأنت أهل الوفاء والحق. اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صدقه بالقول الثابت. اللهم صدقه بالقول الثابت. ومن قبره روضة من رياض الجنة. ومن قبره روضة من رياض الجنة. وحاسبه سعدا يسيرا. وكن به رؤوفا رحيما. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.